يا أبطال يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكصاب؟ فقال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكصاب. صل على. فلما اكتملنا جميعا تحت الكصاب أخذ أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بطرفي الكصاب وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاستي وهامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنه مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكصاب. فقال عز فقال جبرائيل يا رب ومن تحت الكصاب؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعليك السلام يا أمين وحي
الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صل على فقال علي لأبي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمات وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مغفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محمومون إلا وفرج الله عمه ولا مغمومون إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم قائم آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عزمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو شهر الذي فرضت صيامه علي وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلته خير من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفقاك رقبتي من النار في من تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعات وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم قائم آل محمد انوی داڑی وچا کوفے دے بس تبرکن ابتدائیہ ایک کو وینڈ پڑھ کے ممبر بھائیاں دے حوالے حدیث کے ساتھ وہ آغاز ہو چکے بہترین پڑھنا لے مولا دے مداحان تشریف فرمائے ایک کو بس وینڈ انوی رمضان دڑی وچ کوفے دے تے سادات تے آنکھا آیا اور ڈٹھا سجدہ ڈہنا پاک علی کو تے چا ظالم خنجر چلایا رومن علی گلتا یہ جنیا پاک علی مسلح دے حسنین نے آکے چایا او میڈے دھیا پتا ریتیم تھی گئے آواز بطول دائے بڑی محبت ہے کہ بھی اوین پڑھ دا ممبر بھائیاں دے حوالے کریں دا چھوڑیں دا پیا سارا مضمون ماتمیاں دا دارو یہ کچھ پیاں دا انوی رمضان کو وقت فجر دے انوی رمضان کو وقت فجر دے ماتمی ادادار بیٹھے ہو کیا ہویا ہے انی رمضان کائنات امیر کو جو ضرب لگی ہیں آتا پہ گئی بھی جواز آدھی بھئیہ قد کو دل امیر المومنین لوگوں کائنات امیر قتل ہو گئے وَتَحَدَّمَتَ وَاللَّهُ عَرْقَانِ الْهُدَى آج دین دے ستون منہدم ہو گئے اس واسطہ پیادا انوی رمضان کو اے مومن گیا رنگ فلکا بدلائے اور جبریل تو مرسلہ آئے وہ پچھاڑ لگے کیوں تھئیے کما رضیہ جبریل ہدائے عمران دا چنگیا خون برا جتے آئے اور آج زخم بابیدہ وہ دیکھن کیتے ہوا بھئی آدھی آن دیمہ